السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أولا نشكر الله تعالى الذي وفقنا لإقامة هذه المناسبة المباركة والعلمية في دار العلوم الشهابية بسيالكوت، ونتقدم بالشكر الجزيل إلى ضيفنا المكرم سماحة الشيخ مولانا المفتي المحمود الحسن المسعودي حفظه الله تعالى لحضوره هذه المناسبة المباركة ولكلماته النافعة ونصائحه القيمة. كما نشكر مدير دار العلوم الشهابية الشيخ مولانا عمران بشير حفظه الله تعالى على جهوده الطيبة وإدارته الحكيمة التي بها يؤدي هذا المدرسة خدمتها في تعليم الدين. ويقوم هذا المعهد بخدمات مختلفة، منها قسم حفظ القرآن الكريم، وقسم التجويد، وقسم التعليم العصري، وقسم الحاسوب، وقسم النشر والدعوة، وقسم مجلس العلم، وقسم الدرس النظامي، وقسم دار الإفتاء. ونشكر جميع المنظمين الذين عملوا بإخلاص وبذلوا جهودا كبيرة في تنظيم هذه المناسبة. ونخص بالشكر المدرسين الكرام على تعليمهم الطلاب وتربيتهم، كما نهنئ الطلاب الأعزاء على مشاركتهم وجهودهم في هذه المناسبة. وفي النهاية نشكر جميع الحاضرين على حضورهم ودعمهم لهذا المعهد العلمي. نسأل الله تعالى أن يتقبل منا ومنكم، وأن يبارك في دار العلوم الشهابية بسيالكوت، وأن يجعلها مكانا للعلم والعمل والدعوة. آمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.